لا تبكي، لا تبكي يا زوجتي العزيزة. يؤلمني فراقك أيها الغالي. كلنا سنموت. ولكني لا أريدك أن تموت. إنها أجال يكتبها الله. اقتربي، اقتربي. إن عينيك جميلة جدا. لا جودة، لا تتركني يا جودة، لا، لن أستطيع العيش بدونك في هذه الحياة. جودة، جودة. كيف حال أختك اليوم؟ ما زالت تبكي على جودة. حظها سيء، لم تمر عدة سنوات على زواجها ومات زوجها. حقا إنها قليلة الحظ. من الغد ستنزلون إلى السوق لتعملوا معي. ماذا؟ إنهم ما زالوا صغارا. لقد زاد الحمل علي ويجب أن يساعدوني في العمل. أطفالي لن ينزلوا إلى السوق، إنهم ما زالوا صغاراً. وهل سأظل أنا أعمل بمفردي؟ سأنزل أنا معك غداً إلى السوق. لن أترك أطفالي أبداً يعملون وهم في هذه السن المبكرة. وأوحى الله تعالى إلى موسى: إني متوفٍ هارون. ومات هارون. لقد مات من كان موسى يجدد به أزره ويشركه في أمره. لك الله يا موسى. وأخبر موسى العبيد بأمر هارون بأن الله قد قبض روحه. فليرحمك الله يا هارون، فليرحمك الله يا هارون. وفزع العبيد وحزنوا على فراق هارون، لأنهم كانوا يحبونه بسبب طيبة قلبه وصبره عليهم. كفى بكاء. لقد
لقد مات هارون. إنني حزين أنا الآخر عليه. فليرحمه الله، إنه كان طيب القلب ولم يغضب أحدا من العبيد قط. قد كان حقا إنسانا طيب القلب، لقد كنت أحبه أنا الآخر. لقد خسرنا كثيرا بموت هارون. نعم، خسرنا كثيرا. ألم تكفي عن البكاء؟ لا أستطيع، فكلما تذكرت هارون أبكي بشدة. معك حق، لقد كان عبدا طيبا. نعم، لقد كان طيب القلب. كل ما أفكر فيه الآن هو موسى. مات من كان يشد أزره. لك الله يا موسى، لك الله. مات من كان سندا له. إني أخاف على موسى، فلم أره حزينا هكذا من قبل. رأيته اليوم، كان شاردا ولم يتحدث إلينا كما كان معهودا عنه. فليرحمك الله يا هارون، وليصبرك يا موسى. فليرحمك الله يا هارون، وليصبر قلبك يا موسى. هكذا أصبح موسى وحيدا بعد موت هارون. لقد مات من كان موسى يجدد به أزره ويشركه في أمره. لك الله يا موسى. اتركوا موسى أيها الأطفال، لا تعطلونه. تفضل تفضل يا نبي الله، صحبتك السلامة. لم أره حزينا هكذا من قبل. هل أذهب وآتي لك بعد قليل؟ لا لا، انتظر، فإني قد انتهيت من السيف. تفضل، ها هو.